السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد اللي غنختمو فيه لي سوز اسباس غادي نشوفو لا سوم هذا سوبليمونتير. الوغ بالتوفيق لكم وكنقول لكم مرحبا بكم في القناة ديالكم كارومات. دونك بالنسبة في هاد لا فيديو هادي غادي نجاوب على كيلكو دونك لي سوز اسباس لي سونتيل سوبليمونتير يعني دون كناخدو واحد هذا. Voilà donc un espace vectoriel. Alors donc غادي نبداو دابا غادي نكتب غادي نخدمو quelques exemples اللي غادي نجاوبو فيه ونعطيو bien sûr قاعدة عامة. Alors donc هادشي اللي تيقول لينا donc les sous-espaces vectoriels donc هذا غير كاختصار suivants sont-ils supplémentaires dans E. Donc عطانا l'espace vectoriel E donc E est égal R3. Donc هنا عطانا F donc هنا les sous-espaces هذا F و G sont deux sous-espaces و bien sûr كيفاش كنمونطريو sous-espace راه ديجا دار في لي فيديوهات السابقة. donc F est égal vec de V et G est égal vec de 2W. Voilà. Donc ici donc V1 2 3 W4 5 6. Voilà. Donc maintenant on va vérifier que si F et G donc de sous-espace sont supplémentaires dans E. Alors donc je vais vous donner la relation générale. Alors voilà هذه هي باش غادي نجاوبوا لهذا. donc on dit que F et G sont supplémentaires dans E. donc كما كان تناخد واحد دو سوز اسباس كما كانوا تنقول انهم donc sont supplémentaires dans E في واحد ليسباس فيكتوريال. هاد E تن سوز اسباس فيكتوريال امتى تيكونوا سيبليمونتير الا تحقق عندي هذا الشرط، الا كان ديمونسيون ديال هذاك ليسباس فيكتوريال اللي قالوا لي فيه راهم سيبليمونتير، الا كان هذاك لا ديمونسيون ديالو ايتيغال لا ديمونسيون ديال هذاك ليسباس فيكتوريال بليس لا ديمونسيون ديال ليسباس فيكتوريال، حيت بيان سور تيقول لك واحد دو سوز اسباس فيكتوريال بليس واحد الشرط اخرى. بيان سور هادي كتعني بليس، دونك يعني كاينين جوج شروط، الا ما تحققش واحد فيهم راه هادي ماشي سوبليمونتير. دونك هنايا اف انتر جي دونك الانترسيكسيون ايكال 0 او. دونك هاد جوج تاع الشروط هما اللي غادي نخدمو بهم باش نجاوبو لهذا. دونك راه هم جوج الشروط اللي مهمين بزاف، الا ما تحققش شي واحد فيهم ما تيكونش عندنا لا سوم سوبليمونتير. اذا هنايا غادي نبدا بهاد الشرط الاولانيه، دونك الشرط ديال لا ديمونسيون. الوغ فوالا دونك مزيان. دونك بالنسبه لا ديمونسيون كاين عندي لا ديمونسيون ديال اخ 3 ايكال 3 وغادي نشوف لا ديمونسيون ديال هادي ولا ديمونسيون ديال هادي. بيان سور لا ديمونسيون ديال هادي تيكال 1 وهادي تيكال 1 وغادي نلقى ان لا ديمونسيون ديال اخ 3 تيكال 3 دونك 3 ديفيرون دو 2. بيان سور كنخدم بهاد لا غولاسيون هادي غادي نلقى ان هادي ايكال 3 وهادي ايكال 1 بلس 1 ايكال 2 دونك 3 ديفيرون دو 2. دونك اوتوماتيكمون هذا ني با يعني هاد لا سوم هذا يعني باردون هاد دونك هاد اف و جي راه ماشي سوبليمونتير. بيان سور هنايا بالنسبه لا ديمونسيون دو اف هنا قلنا ايتيكال 1 حيت عندنا بيان سور كنشوفوا لو نومبر ديال لي زيليمون اللي كاينين في الداخل ديال الفيكت. ولكن اتونسيون كاينه واحد هنايا ماشي دائما، يعني الا شفت هنايا واحد مثلا عندي في ومثلا شي فيكتور اخر مثلا الا سيبوزون كو مثلا عندي دو فيكتور خاصني نشوف واش هذاك واش ليبر. الا عندي دو فيكتور خاصني نشوف واش ليبر. فوالا دونك اتونسيون ماشي دائما تنجيو تنقول لا ديمونسيون كنشوف العدد ديال لي فيكتور اللي كاينين في الداخل ديال الفيكت، لا غلط. دونك كنشوف واش هذاك واش ليبر بعدا، واش اون فامي ليبر. الا عندي واحد مثلا دو فيكتور كنشوف واش فامي ليبر، ولا الا كانت فامي ليبر عاد تنقول ان لا ديمونسيون ديال هاد اف ايكال لو نومبر دو فيكتور الا كان هذيك لا فامي الا كانت ليبر. هاد الحاله فاش عندي الحق نقول ان لا ديمونسيون ديال هاد اف هادي ايكال لو نومبر دي فيكتور. اتونسيون ليها مزيان. Alors voilà, donc d'abord توصلت لنا la dimension de R3 différente de la dimension de donc هذه différent هذه ديال la somme هذا dimension de F plus dimension de G. Voilà donc هي بالنسبة لهذه القاعدة هذه نقدروا نكتبوها بواحد يعني كتابة رياضية écriture mathématique. Alors هنايا كتبت لكم هذه القاعدة هذه تنقولوا ان هاد F و G sont supplémentaires. donc هذا هو الرمز ديال ان F و G راهم supplémentaires. ملي تيكون عندي F و G supplémentaires dans يعني دون او دونك تنكتب هاد الكتابه هادي كتعني ان اف اي جي سون سوبليمونتير دون او. هذا هو الكتابه ديالو. هاد الكتابه كتعني لي النص هذا حتى لهنايا.
دونك كتكافئ ليا ان ديمونسيون دو او. دونك هاد لي دو كونديسيون هادو راه كتبتهم لكم، راه ديجا قلت لكم هما هادو. دونك هنايا هاد الشرط هذا ما محققش، دونك اوتوماتيكمون هذا دونك راه ماشي، دونك هاد اف و جي سون با سوبليمونتير دون او. فوالا. اذا بالنسبه لهذا ليكزومبل هذا درنا فيه ما تحققتش فيه الحاله ديال لا ديمونسيون. الو غادي ندير ان اوتر اكزومبل اللي ما محققش فيه هاد اف انتر جي يعني اتيكال 0 او. الو غادي ندير دابا ليكزومبل. اذا هنايا هذا هو ليكزومبل الثاني. دونك عطاوني عاوتاني او اتيكال ار 3 و اف اتيكال في هذه الحاله فيكت في، دونك بحال قبيله فيكت في ياك. وهنايا جي عاوتاني اتيكال هنايا اللي تغير هي هذه، دونك فيكت في دبليو في، دونك هي الجي اللي تغيرت. الوغ بيان سور في و دبليو في راه ديجا قلت لكم شحال يساوي، هذه 1 2 3 وهذه راه 4 5 6. فوالا. دونك دابا غادي عاوتاني نجي لهادي، غادي نشوف غير هنايا واحد الحاجه غادي نسيبوزيها. بيان سور هنايا غادي نسيبوزي ان هادي يعني ليبر. فوالا. دونك هادي غادي نسيبوزيها انها ليبر باش نقول ان هادي يعني لا ديمونسيون دو جي شحال كيساوي تيغالا 2، حيت ما عنديش الحق نقول ان لا ديمونسيون دو جي تيغالا 2 الا ما كانتش هاد لا فامي في و دبليو في ليبر. فوالا. دونك ان شاء الله الى في شي فيديو اخرى ان شاء الله نهضر على هاد ليبر مزيان. الوغ بالنسبه لا كونديسيون الاولانيه عندي او لا ديمونسيون دو او شحال كيساوي تيغالا 3. شحال لا ديمونسيون دو اف تيغالا 1. شحال لا ديمونسيون دو جي كما قلت لكم تيغالا 2. فوالا. دونك 3 تيغال 1 بلس 2. دونك صحيحه لا كونديسيون الاولى هاد لا كونديسيون هادي محققه. دونك غادي ندوز لا كونديسيون الثانيه شحال كيساوي اف انتر جي. دونك هنا الا كتلاحظوا اف انتر جي شحال كيساوي. اشنا هو لانترسيكسيون؟ هو نحددوا الحاجه اللي مشتركه بيناتهم. الوغ بالنسبه لفيكت في و فيكت في دبليو في الحاجه اللي مشتركه هي في. دونك التقاطع ديال دونك اف انتر جي شحال كيساوي تيغال في. دونك غادي نشوف في تيغال 1 2 3. دونك ديفيرون دو 0 او شحال كتساوي 0 او تيغال 0 0 0، حيت هنايا عندي او تيغال ار 3. دونك 0 او شحال كتساوي دونك 0 0 0، وهي راه ديفيرون دو هادي. دونك اوتوماتيكمون عندي لا كونديسيون الثانيه ما محقاش. فوالا. دونك لا كونديسيون الثانيه ما محقاش. الوغ كما كتشوفوا دونك عندي ديمونسيون هذه محقه. دونك قلنا اف انتر جي تيغالا في. دونك كما قلت لكم ان هذا التقاطع كنحدوه هو داكشي اللي مشترك. دونك تيغال 1 2 3. دونك تيغال في الحاجه اللي مشتركه بيناتهم اللي كاين هنا وكاين هنايا هي في. فوالا. دونك مزيان. دونك تيغال في تيغال 1 2 3 0 0 0. دونك اف انتر جي ديفيرون هاد الفيكتور ديفيرون دو هادي. دونك اوتوماتيكمون هادي ديفيرون دو 0 او. Donc F et G ne sont pas supplémentaires dans E. Alors d'abord غادي ندوزو لواحد troisième exemple. Alors بالنسبة ل troisième exemple تيقول لنا E est égal R3 وهنايا عندي F est égal X Y Z appartient à R3 tel que X moins Y moins Z est égal 0 avec G est égal vect 1 moins 1 moins 1. Alors غادي ندوز دابا الكالكول. دونك لا ميم شوز خاصني نجبد نعرف هذه بالنسبه لهذا اف مكتوب على هذه الفورم هذه. دونك خاصني نحولها لاش باش نعرف بيان سور باش نعرف لا ديمونسيون خاصني نكتبها بحال هاد الجي هادي نكتبها سو فورم ديال الفيكت حيت هادي ما كتعطينيش الفيكت. الوغ هنايا بالنسبه للحاجه اللي كندير هنايا دونك غادي نجبد من هنايا اكس ياك اكس لا فالور ديال اكس من هنايا ونعوضها هنايا. دونك اكس شحال كتساوي تيكال ايكغيك بلس زد. دونك غادي نعوضها في البلاصه ديال اكس ونخدم عليها بيان سور نعزل هادوك اللي فيهم حيت بيان سور غادي يولي عندي السيستيم فيه غير ايكغيك و زد. دونك ما غاديش تبقى عندي اكس وغادي نعزل غادي نقسم هادي غادي تولي دو فيكتور. غادي نقاد هادشي ونوري لكم. الوغ فوالا. دونك دابا حددنا. دونك كما قلت لكم دونك هنايا اف كتبتها على هاد لا فورم هادي كما قلت لكم جبت اكس من هنايا اتيكال ايكغيك بلس زد عوضتها هنايا. غادي نفرق دابا هاد الفيكتور هادي حيت ضروري خاصني نوصلها دائما. هاد القضيه راه كاينه في بزاف راه درتها في لي فيديو اللي جوبونس اللي فايتين راه كاينه. دونك هادي دونك كاينه هنا كنعزلها هاد الفيكتور هادي حيت خاص تكون مثلا هاد الفيكتور تكون ديبون دو ايكغيك سولمون وهادي تكون ديبون دو زد سولمون. هادشي اللي كندير. دونك هنا عندي ايكغيك وهنا عندي ايكغيك وهنا ما عنديش ايكغيك. دونك كندير ايكغيك ايكغيك ايكغيك. وبيان سور الا جمعتو هاد لي دو فيكتور كتلقاو هادي. دونك جمعوا هادي مع هادي كتلقاو هادي اوتوماتيكمون. دونك هنا ايكغيك زد ابارتيان ار. دونك دابا غادي نكمل غادي نعمل هنايا بايكغيك وهنايا نعمل بزد باش نتوصل للفيكت. الوغ من بعد ما عملت دونك عملت بايكغيك كما شفتوا هادي ايكغيك فاكتور دو 1 1 0 هنايا زد
1 0 1 دونك هنايا هكا y دائما كنكتبو هادي y زائد ابارتينا ار دونك اوتوماتيكمون دابا غادي نكتب الفيكت. الوغ من بعد ما كنديرو هاد القضيه هادي كنعملو هادي دونك عندنا الحق دابا ندوزو اوتوماتيكمون للفيكت. عقلوا على هادي دائما، هاد الطريقه هي اللي كنديرو. دونك هنايا ما تبقاش هادي y و z اوتوماتيكمون دونك كنتوصلو لهادي. دونك دابا نقدروا ندوزو. دابا ملي وصلنا لهادي خاص دابا نشوفو خاصنا دابا نشوفو لا ديمونسيون. دونك باش نشوفو لا ديمونسيون خاصنا ضروري نشوفو بيان سور ما عندناش الحق نقولو ان لا ديمونسيون دو اف ايتيغال. دونك هنا شحال من نومبر ديال الفيكتور كاينين جوج، دونك ما عندناش الحق نقولو انها جوج. دونك نقولو ان هاد الفيكتور هادي خاص ضروري نتحققو ان هاد لا فامي، هاد لا فامي اللي مكونه من هاد لي دو فيكتور، دونك هذا وهذا ياك، خاص ضروري نتحققو انه يعني ليبر. واش ليبر ولا ماشي ليبر؟ الا كان ليبر دونك اوتوماتيكمون لا ديمونسيون ايتيغال ا 2. الوغ اش ندير من بعد؟ تنكتب هاد الفيكتور هادي 1 1 0 و 1 0 1 كنكتبو هكا، هادي كنكتبها اون لين وهادي كنكتبها اون لين. دونك خاصني دابا هادي ندير ليها ليشلونمون، يعني نبين زيرو هنايا. دونك كيفاش غادي نبين زيرو؟ نقدر ندير مثلا هاد اللين هادي موان هادي ونحطها هنايا، اولا دونك ندير هادي موان هادي. فوالا دونك حتى هي صحيحه. الوغ فوالا دونك من بعد ما درت هاد اللين 2 موان لين 1 وحطيتها في اللين 2 دونك عطاتني هاد لا فالور هادي. دونك دابا اشنو عندي؟ دونك اوتوماتيكمون دونك عندي الحق دابا نقول دونك اشنا هو لا ديمونسيون. دونك هادي نومبر دو لين نون نول، اولا اللي كنسميه لو. دونك لو نومبر دو لين نون نول هو ايتيغال 2. بيان سور هاد لا لين ما كتساويش صفر وهادي ديفيرون دو زيرو. دونك لو نومبر دو لين نون نول هو اللي كيساوي ليا هو اللي كيساوي ليا لو غون. دونك عندي هنايا لو غون ايتيغال 2. دونك فوالا دونك دابا عندي الحق دابا نقول ان هادي، دونك عندي الحق نقول انها ليبر. الوغ فوالا كيما كتشوفوا دونك عندي هادي النومبر دو لين نون نول ايتيغال 2 دونك لو غون ايتيغال 2 و دونك اوتوماتيكمون لا ديمونسيون دو اف ايتيغال 2 حيت هادي وهادي راهم ليبر، ما كاين حتى شي لين ايتيغال 0. دونك فوالا دونك ايتيغال 2 دونك لا ديمونسيون دو اف ايتيغال 2. دونك دابا غادي ندوز نحسب بالنسبه لا ديمونسيون ديال جي ايتيغال 1 دونك اوتوماتيكمون لا سوم ايتيغال اش ايتيغال 3 وغادي ندوز دابا لا كونديسيون الثانيه لانترسيكسيون. الوغ دابا شنو غادي نديرو؟ دونك خاصني دابا نحسب لانترسيكسيون. دونك هنا كيما قلت لكم ديمونسيون دو اف بلس ديمونسيون دو جي ايتيغال 3 ايكال ديمونسيون دو او ايتيغال 1 بيان سور او ايتيغال ار 3. دونك اوتوماتيكمون هادي دونك تحقق عندنا الشرط الاول اولموست ليه هنايا بوحدو. اوكي دونك هنايا غادي نحسب دابا اف انتر جي. بالنسبه ل اف انتر جي عندي غادي ناخذ واحد الفيكتور كاين في هاد لانترسيكسيون هذا. دونك غادي ناخذ واحد الفيكتور دائما كناخذوه فاش تيكون في او. دونك تيكون في هذاك او اللي عندنا في ليسباس فيكتوريال. الوغ فوالا عقلوا على هاد الميثود هادي. دونك دائما ملي تنبغي نحدد هاد التقاطع هذا عندي الحق ناخذ واحد الفيكتور كاين في هاد التقاطع. بيان سور هاد التقاطع غادي تكتب ليا على الشكل ديال واحد الفيكتور ياك. هذاك الفيكتور كنسيبوزيه اون جينيرال مجهول اكس y زد. دونك غادي نحدد ليه اكس و y و زد. فوالا دونك كناخذوا واحد الفيكتور كاين في هاد الانترسيكسيون. دونك الا كاين في هاد الانترسيكسيون غادي نشوف اشنو خاصو يحقق. الوغ دابا مزيان دونك اشنا هو في كاين في الانترسيكسيون. دائما عقلوا كما قلت لكم الا بغيتو تحددوا الانترسيكسيون كتاخذوا واحد الفيكتور كاين في الانترسيكسيون. دونك هاد بيان سور اشنا هو هذا التعريف رياضي جينيرال. عندي واحد الفيكتور كاين في الانترسيكسيون كيعني ليا ان هاد الفيكتور كاين في اف. وبيان سور شنو قلت لكم قبيله ان الانترسيكسيون هو الحاجه اللي مشتركه. دونك خاص تكون في اف باردون وتكون في جي. دونك هاد الفيكتور هذا الا كان في الانترسيكسيون خاصو يكون في اف ويكون في جي. دونك في ابارتينا اف اي هادي راه مهمه هادي ماشي او، راه كاينه او وكاينه اي. دونك هادي اي في ابارتينا جي. دونك بيان دونك عندي هنايا باش تحقق عندي هادي خاص تكون. دونك بالنسبه لاف شنو هو الشروط ديال اف هو اللي مكتوب على شكل غادي ترجعوا لهذا. بالنسبه لهذا دونك قلت لكم باردون دونك عندي اف. دونك هذا هو اف. دونك اف اي حاجه كاينه في اف خاصها تحقق هاد الشروط. دونك انا عندي داك الفيكتور كاين في اف ياك في ابارتينا اف. دونك اوتوماتيكمون خاصو يتكتب على شكل اكس موان ايكغيك موان زد. يعني هادوك لي كومبوزون ديالو خاصهم يحققوا لي هاد لا كونديسيون هادي مهمه بزاف. دونك لا كومبوزون ديالو الاولى موان لا كومبوزون ديالو الثانيه موان لا كومبوزون الثالثه. فوالا دونك داك الفيكتور الكومبوزون ديالو الاولى موان هادي دونك يتيكال زيرو. هادشي اللي درت. فوالا الوغ دونك هادشي كيما قلت لكم هادي ايكال زيرو. واشنا هو الشرط الثانيه؟ الشرط الثانيه ان في دائما عندك واحد القضيه ان الا عندك واحد الفيكتور ابارتينا جي. شنو هو الجي؟ ايكال فيكت ديالاش
فيكت ديال هذا فيكت ديال 1 موان 1 موان 1. دونك هاد جي إتيكال فيكت هاد الجي هذا، دونك فيكت موان 1 موان 1. دونك إلا عندي في ابارتيان فيكت موان 1 موان 1 كيعني ليا أن هاد في كيتكتب على شكل واحد ألفا فوا هاديك الفيكتور اللي كاينة في الداخل ديالاش، في الداخل ديال الجي بيان سور، حيت هنايا كاينة فيكتور وحدة. كون كاينة دو فيكتور ولا 3 غادي تكون ألفا فوا الفيكتور الأولى بلس بيتا فوا الفيكتور الثانية إلى آخره، ولكن هنايا عندي أن سول فيكتور دونك درت في تيغال ألفا فوا هاديك الفيكتور. وبيان سور ألفا بارتيان أ إر، دونك أوتوماتيكمون غادي نشر هنايا ألفا موان ألفا موان ألفا. دونك دابا غادي نجيب هادي نعوضها هنايا. بيان سور خاص جوج تاع الشروط، دونك في دابا كتكتب على هادي وكتحقق ليا هادي. دونك غادي نكتب هاد ألفا موان ألفا موان ألفا غادي نعوضها هنايا، وغادي تولي عندي ألفا موان موان ألفا اللي هي ألفا بلس ألفا موان موان ألفا أخرى غادي تولي فوالا. الوغ فوالا دونك دابا توصلت لهادي. دونك هاد الفيكتور هادي ديال ألفا موان ألفا موان ألفا كنعوضها هنايا فوالا. دونك هاد الكومبوزونت هي هنايا وهادي هنايا وهادي هنايا كنعوض. دونك كنلقى ألفا بلس ألفا بلس ألفا يتيكالا زيرو. دونك هادشي كامل كيتلخص ليا في هادي كتكافئ ليا هادي كلها. هاد الجوج تاع هادي كتكافئ ليا ألفا بلس ألفا بلس ألفا يتيكالا زيرو. تروا ألفا يكالا زيرو ألفا يكالا زيرو. أوتوماتيكمون كنرجع نعوضها هنايا زيرو زيرو زيرو. دونك أوتوماتيكمون هداك الفيكتور اللي سيبوزيتو هداك دونك هداك التقاطع كيساوي ليا هاد الفيكتور اللي هو زيرو زيرو زيرو. دونك دابا لقيت أن لانترسيكسيون إتيكال زيرو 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 اللي هو زيرو أو. دونك لي دو كونديسيون محققين ديال سوبليمونتير. الوغ دونك دابا توصلت لالا أن هادي دونك اف انتر جي إتيكال زيرو أو. دونك هادي لا كونديسيون التانية. دونك غادي ندير دو ان اي دو اف اي جي سون سوبليمونتير دون او اللي هو ار 3. دونك هنايا هكا. دونك جيسبيغ انني وصلت لكم هادي ديال سوبليمونتير. ان شاء الله الى باقي شي فيديو ان شاء الله الفيديوهات الاخرين غادي ندير فيهم نزيد فيهم ان شاء الله لي فيديو بزاف. الوغ بالتوفيق لكم، ما تنساوش تبارطاجيو مع الناس باش تعم الفائده، وبالتوفيق لكم.